دونك السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نشوفوا واحد الطريقه جد سهله اللي كتساعدنا باش نديروا ان بون سويفي دو فاكتوراسيون. دونك بالنسبه للناس اللي تيديروا لو سويفي دو فاكتوراسيون سواء خدامين بلي زونتربريز دي كونطابل او لا في دي فيدوسيير باش يديروا عندهم ان بروبليم في السويفي دو فاكتوراسيون، كتلقاهم تيستعملوا plusieurs feuilles d'Excel. Donc بزاف لي فeuilles peut-être parfois كل كليان تيديروا لي ان سويفي بوحديتو باش يخرج فيه ان رولفي يعني انسي دو سويت. دونك اليوم ان شاء الله نشوف هذه الطريقه اللي هي جد سهله وتحل لكم جميع المشاكل ديال التراكم ديال plusieurs feuilles في ان سول كلاسور اكسل. دونك بلا ما نعطيكم لكم، دونك نجيو نشوفوا هذا ليكزامبل هذا. دونك هذا باش ما نطولش في ليكسبليكاسيون. دونك ديجا بريباريت هذا لو بتي اكزامبل اللي هو جيت ان اكزامبل. دونك هنا كتخدموا على هذا الفيشي avec une date. Donc هنا عندك numéro de facture, le montant, l'avance, le reste et le client. Donc par exemple هنا le 1 درنا la facture numéro 1 avec un montant de 6000 dirhams avec une avance de 6000, donc le reste 6 euros. Donc هاد la case c'est le E6 moins le F6, c'est-à-dire le montant moins l'avance. هنا لو كليون تنحطو السميه ديالو وتنبقاو خدامين. دونك كل نهار درنا فاكتورات 2 3 فاكتورات في النهار ولا 4 و سا ديبون شحال فاكتوره كنعطوها وتنخدمو جوست ان سول هذا ان سول بليتو ان سول فوي ديال ليكسيل. دونك ماشي كل كليان تيدير وحده، جوست هذا ان سول فوي جميع لي كليون. من بعد قبل ما تبداو دابور يفو فلتري هذا. دونك درنا فلتراج اون كليك ici كنجيو هنا نختاروا ميتر سو فورم دو طابلو. دونك نختاروا لو طابلو ديالنا. دونك نختاروا ان طابلو افيك الفورما اللي بغيتو نتوما. دونك هنا نحددوا اكزاكت شي يخرج بحال هكا. دونك هنا عندك لو شوا انك تختار لو موديل اللي تيليق بك ولا اللي تيعجبك ولا سا ديبون كل واحد شنو هو الموديل اللي باغا. دونك هي دي موديل سي بلا ما تحاول انت دير تصوب ان موديل تصوب هذا واحد الكلاسور ديالك ولا الفيشي. دونك هنا عندك كل واحد كيفاش بغا. دونك نختار واحد باغ اكزومبل في هذه الحاله نخدموا واحد بلوس سامبل. دونك عادي او سامبل. دونك ديجا دخلنا كل فاكتوره تاع هذا بان كليون ديالها نسيت سويت. دونك هنا غنزيدو لو توتال ديال الكلاسور. دونك هنا اون فا شوزير لا سوم اي ايسي لا سوم. دونك دابخي هذا لو طابلو اللي هو جلوبال ديال السويفي ديال الفاكتوراسيون سير شيفط دافير اليوم تي دي سي. دونك هنا درنا شيفط دافير ديال 179000 درهم. الوغ اونكيسينا 59900 وبقات لينا 119100. دونك ملي تيكون عندنا الطابلو هذا بغينا نزيدو. دونك انا تنتيريو هنايا باش نزيد. دونك ستاغال فيه. دونك نزيدو اون اوتر دات وكنعملو زانفورماسيون انجي دو سويت. باغ كونطخ راه ممكن هنايا نزيدو لا دات دو ريغلومون اي لو مود دو ريغلومون. دونك انت باغ اكزومبل هاد الريغلومون نتاع درتي خلصنا وباش خلصنا شنو هو الريغلومون. مي هادو غنشوفوهم من بعد حيت غنخدموهم بلا ليست ديرولونت. دونك نكتفيو غير بهادو ابخي نجيو دوطخ فونكسيون. دونك ملي تيكون عندنا الطابلو واجد هو دونك سو فورم دو طابلو. دونك تنجي هنا لا كرياسيون اوتي دو طابلو كرياسيون تنختار هنا سانتيتيزي افيك ان طابلو كروازي ديناميك. دونك كان سانتيتيزي هنا تعطيني كري ان طابلو كروازي ديناميك. دونك هنا تعطيني دو شوا اللي هو واش نحط هاد لو طابلو كروازي ديناميك في لا ميم فوي اللي انا خدام فيها او لا في نوفيل فوي. دونك اون كونساي بور لي ديبيتون الوغ سي ميو ديرو في نوفيل فوي باش ما يوقعش مشكل في لا مانيبيولاسيون. دونك هنا غنديرو في نوفيل فوي مي ابخي تعاوتاني ممكن دير في لا ميم فوي تخدم اون سول فوي تخدم فيها كلشي. دونك هنا نديرو choisir nouvelle feuille de calcul. Donc une fois تنكليكي تيخرج ليا لو طابلو كروازي ديناميك على هذا الشكل هذا. بيان سور هنا تيطلعوا لي هذوك لي لا لين ديال لا لين اللي عندك في لا باز دوني اللي هي هادي لا دات لا فاكتوراسيون اوتوماتيكمون اما تيبان عندي. دونك دات نيميرو دو فاكتور مونطون افونس لو ريست اي لو كليون. دونك افون تو جو دوا هذا غونومي هذا نسميها TCD. دونك سي ان طابلو كروازي ديناميك. دونك من بعد دابا اشنو بغيت تعطيني كل كليون بلو مونطون اللي مفاكتوري عنده. دونك ها هو عطاني
دونك لو كليون ا عنده 56000 درهم، بي 32500، هذا سي عنده 36000، دي عنده 25500 et لو كليون او عنده 29000 درهم. دونك التوتال هو 179000 اللي هي عندنا في التوتال هنايا. هنا راه ماشي يبانوش لكم مخلطين، مي هنا هو 179000 درهم. الوغ سيبوزون انا بغيت نقول لي هاد ا ولا بي اعطيني شحال فاكتوره كاينه في هاد 56. دونك جو غليس هاد النيميرو د فاكتور تحت من لو كليون و تعطيني. دونك ا عنده لا فاكتور نيميرو 1 5، لا فاكتور نيميرو 1، لا فاكتور نيميرو 5، لا فاكتور نيميرو 8، لا فاكتور نيميرو 12 14 15. دونك هما لي فاكتور اللي عنده. الا ما بغيتش دونك اون بالانس باش ما يبانوش، دونك جو ديكوش هنايا باش يتجمع لي. دونك هما عطاني لو توتال. دونك انا سيبوزون بغيت نشوف لو روتار دو بايمون باغ موا. دونك هاد لو روتار واش الناس تعطلو ما خلصونيش اولا دي فاكتور باقيين جداد. دونك هنا في هاد الحاله هادي غادي نحيد، نقدر نحيد لو كليون ونجيب لا دات دابور. دونك ندير لا دات فوالا. دونك لو كليون سيبريم، نيميرو دو فاكتوراسيون لا سيبريم. دونك هنا هو عطاني بلي دات، انا ما بغيتش بلي دات، بغيت بلو موا. دونك باش بغيت بلو موا كنكليكي هنايا غنجي لاوتي grouper les champs, on grouperont par, donc quand nous par jour, d'abord on par mois. Donc quand moi tu groupes par mois et avec bien sûr les numéros de facture. Donc la wahda tani numéro de facture. Donc janvier, février, ainsi de suite, donc par mois. Donc par mois. Et donc supposons à la vérité montant date directement. Donc janvier, ainsi de suite. Donc là je le groupe نحيد par jour ندير justement par mois. donc ورت ليا donc janvier فيه 24000. donc supposons بغيت نعرف هاد 24000 اشنو فيها. donc سوا تنجيب لو كليون تحت من لا دات باش يقول لي جونفي راه عندك لو كليون ا لو كليون بي لو كليون سي هو اللي باقي ما مخلصينش، سوا تنديكورشي لو كليون وتنجيب النيميرو د فاكتور باش نعرف اشنو هما لي فاكتور اللي ما مخلصينش، سوا تنحيد لا دات. لازم عندي لو شوا. دونك عندك لو شوا دير اي حاجه بغيتي. دونك نحيد ميم لا دات ونجيب النيميرو د فاكتوراسيون. دونك نجيب النيميرو د فاكتوراسيون هما لي فاكتوراسيون اللي عندي كاملين. دونك هذا سي شيخ ضفير ديالي كامل. دونك سيبوزون واش شيخ ضفير بغيت نعرف شحال باقي ما تخلصش، يعني كيسيون ديال ريكوفرمون. دونك نحيد لو مونطون وغندير لو ريست. دونك جو كليك على لو ريست نجي ديكوش. هو عطاني لي فاكتور اللي مازال ما خلصينش. فوالا عطاني كلشي مي عطاني حتى اللي هما تخلصوا. دونك شنو جو فير غناخذ لو ريست غندير الفلتراج ديال لو رابور، تنجي هنا وتنفلتري وتنحيد اللي هما مخلصين. دونك هو عطاني جوست لي فاكتور اللي مازال ما مخلصينش. دونك هذا 119100 هي اللي ما مخلصاش اللي هي هذه. دونك الديتاي ديالها دونك الديتاي ديالها هو هذا. دونك فويو. دونك سيبوزون بغيت لو رولفي باغ اكزومبل نحيد هاد النيميرو فاكتوراسيون ديال لو ريست وندير لو كليون. دونك هو لو كليون. سيبوزون بغيت انا جوستومون لو رولفي ديال هاد لو كليون هذا دوبل كليك وتعطيني وجوست كندير جوست دي روتوش ديال لا ميز فور. ها هو لو رولفي ديالي اكزاكت. دونك هنا نفيغ لا سوم. دونك دو شوازير لا سوم دو شوازير لا سوم. دونك ها هو لو رولفي ديال لو كليون ا ها هو لا سوم. دونك تعاملت مع 38000 درهم عطاني 12000 درهم باقي عنده 26000 درهم. دونك هو هنا كنحاول نكلاسي باش يعطيني دونك الفاكتور باغ اوردر. دونك باقي عنده من شهر 2 هذا الموضوع. دونك كنتمنى ان يكون هذا الدرس هذا فادكم، وبالنسبه للفيديو المقبل ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا d'autres choses اللي هما ce qu'on appelle le master rentable croisé dynamique اللي فيه d'autres options اللي هو تيخص لي grandes entreprises اللي تيخدموا alors des centaines de mots de facture par mois. دونك حتى لهنايا كنضرب لكم موعد ان شاء الله في الحلقه الجايه.